الخميس في باب بحر جاوا بوليسيه، قالوا له؟ نهار الاربعاء. الاربعاء في الليل. فهمتني، وقفوه، ضرب، مد، قال له بطاقة تعريف، مد لهم ورقة جريح، ضربوا بها على وجهه، وهو زاد هكا وكبش معاهم غاديك. يهزوه المركز، يضربوه، نحوا فلوسه، سمعوا الكلام، ومن بعد عملوا معاه عملة خايبة، تعدوا له على الكرامة نتاعو. باهي. تعدوا له على الكرامة نتاعو. معناتها اعتداء، صار اعتداء عليه. اعتداء بالعنف شديد وسبان واحد، وبعد عملوا معاه عملة خايبة. اعتداء بالفاحشة. بالفاحشة. معناتها كوسيلة. أنا صاحبي خويا، هو اللي يصير يجي يحكي لي. إيه، كمل لي بالضبط، من بعد وقت تسيب؟ ها؟ تسيب من غدوه الصباح؟ لا لا، تسيب ليلتها. ليلتها. ما بيتوش، جي يحكي لي في الليل. شو احكي لك؟ احكي لي حالته كيفاش. احكي لي، فهمتي، معناتها كيفاش عملوا معاه هكا وهكا، وهو خويا راجل ونموت، ما قال لي خير من الحياة. ومن غدوة كي قام الصباح مشى المنوبة، مشى الرازي، جاب الدواء، جاب الدواء وبدا يشرب فيه، قعد حتى العشية ما روحش ولده. هو في الرازي من قبل معناتها. من قبل، يعني علاش؟ اما مشى جاب quantité اخرى من الدواء. quantité اخرى. اي، نهار الخميس. نهار الخميس. انت ما شكيتش انه باش يعمل حاجه، تخايدوا كلام تنرفيز. معناتها قلت شويه، انا معناتها ما فقناش به. ومن بعد؟ من بعد فهمتني، نهار الجمعة قلت لكم مشى معناتها جاب الدواء وكلاه، من بعد قد على روحه، مش في بالي هو شرب الدواء برشا. شرب زايد دواء. وقتها جا يجي باش يرقد شرب برشا دواء، خاطر بيته وحده. غلطه زعما ولا بالغش حب؟ لا، ما الحاجة اللي صارت له هذه ما تصيرش في الدم. قلت له، قال لي نقتل روحي او نقتل هكا. صارت العملة هذه ونحن مهدين من قبل ومن عند البوليس، نحن متهديد. فهمتني، مش كان اللي جات نتاع مريم منور وقت ضربوها، أنا نحن شويات غادي وعملنا شهيد اللي كيفاه اعتداو عليهم وكذا. ما الحكاية حكيتها لي سي حسين. كيف فقتوا بيه بعد؟ كيفاش فقتوا بيه؟ كي قامت امي الصباح فهمتي، تلقاه معناتها متاكي راقد فهمتي، ويشخر هكايا وينفخ منا شوية كشيك ويشخر. هزينا للسبيطار، قعد 4 أيام في الصميم. 4 أيام. 4 أيام، نهار السبت خرجناه، 4 أيام. لا عاد انت قلت لي ما إلا خميس هي صارت المشكل، جا شرب الدواء ما ماتش ليلتها. معناتها متوضوا نحن هزيناه للسبيطار. ما ليلتها ما فقناش به. نحن اللي هو الجمعة اللي فاتت هذه تحكي. الجمعة اللي فاتت هاي، فهمتني، معناتها ما فقناش به اللي هو وقتاش شارب نهار الدواء. وفاته بالضبط الله يرحمه؟ نهار وفاته ونهار الأربعاء، اليوم هو الفرق الحاصل، اليوم فات. نهار واحنا نصوروا نهار الجمعة الفرق. أه؟ اي. يعني توا. توفى نهار الاربعاء، نهار الثالث هو الفرق. هو اليوم توا الفرق. باهي. والطبيب لحد الآن ما شكيتوش، الطبيب قال لكم راهو شرب برشا حرابش، معناتها كيفاش من بعد فقت؟ ليه، ما هو لقيت عاد امك جات فركش في البيت فهمتي، تلقى تحت الحصيرة فهمت، تلقى بلايك فارغين انواع، مش نوع واحد، شرب برشا انواع دواء، كنا اربع انواع هكاك. معناتها حسبنا حسبت امي على البلايك اللي شرب بزايد، مش شرب dose عادية حربوشتين، لا، بزايد معناتها كيف. شرب 50 60 حربوش. 50 60. خلتين.